ما كاش فينا اللي ما شافتش هذا ال moule ولا شرات هذا ال moule. Donc راني جبت لكم recette به اللي كحديري معسله في الشباب. قبل كل شيء دير abonner و j'aime و commentaire. نبداو هنا في المقادير. عندنا 500 غرام من المكسرات، يعني خلط المكسرات اللي كاينين. ديري la vanille، مغرفه كبيرة تاع زبده، وكاس كبير تاع سكر الرطب. خلطيهم كامل مع بعض. كي يتجانسوا هنايا ديري ملعقتين من الكراميل ولا la sauce، اي ديري هكا beurre de cacahuète ولا اي حاجة. هنايا بعد طميها بالبياض كامل، بيضة كامله، يعني هنا داتني ثلاث حبات بيض صغار. كي يبقى لك بهذا القوام حطيه في الثلاجة على الاقل ساعتين بيطلق الحسيله تاعو. جيبي ال moule هذا اللي تاع الكاوكاوه، ديريه بالفرينه به parce que هنايا الخليط يكون يتلاصق. ديريه و appliquer ه وخرجي ال moule تاع الكاوكاوه. وهنا كي سخنتي الفرن على درجة تكون بيسخنيه من تحت، وحطيه كامل على الفرن وشعلي له من تحت، وكي يطيب لك من تحت شعليه من الفوق. كي يطيب لك يعني قيس ما البيض يطيب، ومن بعد خرجيه وعسليه directement في العسل يكون مخفف شوية بالمزهر. هنا راكي تحصلتي على حلوى او معسله يعني بذوق رائع للمبتدئات، قادر اي وحده فيكم تديروها. صحتكم.